استاذ، تاني حالة بالاكواسيون للدروات. فإذا نحن وقت بقول لي اكواسيون لدروات، إذا بدك تاخد الحاليتين اكواسيون تون دروات عدا عن الكاب بارتيكولير اللي رح نحكي عنهم بعدين. عندك أول حالة، تاني حالة، تالت حالة. أول حالة باسون بار دو بوان، هيدي خدناها. تاني حالة باسون par un point est parallèle à une autre droite. تالت حالة passons par point est perpendiculaire à une autre droite. فإذا عندنا ثلاث حالات. أول حالة خلصناها، بنيجي لتاني حالة. D passe par A est parallèle à D'. رح ناخد اكزامبل بتفهم. D passe par A 3, 5 et D parallèle à D'. بس عطيك الاكواسيون للD' هو y égale moins 2x plus 4. تمام. نحن شو قلنا أول ما بيجينا اكواسيون لدروات؟ شو بكتب؟ أول ما بيجيني بيطلب مني اكواسيون لدروات، تنتبه بلا كاب بارتيكولير، لأنه بالكاب بارتيكولير في شغلات مهمة بحكي عنهم بعدين. y moins y للبوان égale a facteur x moins x للبوان. تعالوا نتطلع أنا وياكم نقرا الدنيا. شو هي البوان اللي بتمرق فيها؟ لأني ما بدي تجيب الاكواسيون للدي. طيب دي باس بار ا، يعني البوان شو هي؟ ا. فإذا دغري بقول له y moins y de a égale a facteur x moins x de a. شو بقول له هون؟ بقول له هون على جانب d باس بار a. طب منعوض ال y de a بقيمتها بالأول. y moins 5 égale a facteur x moins 2. تمام. شو بعد بدك؟ بعد بدك البونت. إذا بتيجي بتطلع باسون بار دو بوان، هيدي الدروات دي قايل لك أنا باسون بار دو بوان؟ لا، قايل لك بس باس بار ا. طيب فإذا أنا أعطيك شغلة مهمة هون، شو قايل لك؟ دي باراليل على دي بريم. أنت شو بتعرف أستاذ؟ أخذت قاعدة وشرحناها، دي باراليل على دي بريم، ألور بونت للدي إيجال بونت للدي بريم، صح؟ قداش البونت للدي بريم استاذ؟ طلعوا على الدي بريم، خبوا الاكس، قداش البونت للدي بريم؟ هو ايجال موان 2. فاذا طلع البونت للدي جبته. شو صارت استاذ؟ y موان 5 ايجال موان 2 x موان 3، وبعمل ديفلوبمون عادي. y موان 5 ايجال موان 2 x بلس 6، بتطلع y ايجال موان 2 x بلس 6 بلس 5. فإذا شو بتطلع الإكواسيون للدي؟ y égale moins 2x plus 11. من كون طلعنا الإكواسيون للدي. فإذا كيف طلعتها؟ كنت بحاجة لنقطة هو أعطاني إياها، وبما إنه قال لي دي باراليل à دي بريم، alors بونت للدي égale بونت للدي بريم égale à moins 2. ناخد إكزامبل تاني. دي passe par B 3 moins 2 et D parallèle à D'. أعطيني الد بريم y plus 4x plus 1 égale à 0. طب أول ما بيقول لي إكواسيون لدروات دي، شو قلنا دغري بنكتب؟ y moins y للبوان égale a facteur x moins x للبوان. y moins y للبوان
هي البي إيجال A فاكتور X للبوان هي كمان X للبي. ليش؟ بقول له D باس بار بي. طيب بما إنه البي بعوض القيمة تا Y موان Y للبي هي موان 2 وفي قبل موان شو بتصير؟ بلس 2 إيجال A فاكتور X موان X للبي قديش؟ 3. تفضل بدي البوان. بيجي بتطلع على الدنيا شوي اللي دي باراليل على الدبريم. بس الدبريم أنا بدي اكتبها سو لا فورم Y عمالي وكل هوديك عمالي. بقول دي باراليل ا دبريم. الور بونت للدي اللي عم دور عليه هو بيساوي بونت للدبريم. بيجي بكتب على جانب الدبريم لطلع على البونت Y بلس 4X بلس 1 إيكال 0. بترك ال Y عمالي وهوديك عمالي موان 4X موان 1. شو هو البونت؟ هو المضروب بالإكس. شو في مضروب بالإكس هون؟ موان 4. فإذا بونت للدي إيجال بونت للدي بريم إيجال موان 4. فإذا صارت Y بلس 2 إيجال موان 4 X موان 3. Y بلس 2 موان 4 X بلس 12. عمل ديفلوبمون. هاي ضرب هاي وهاي ضرب هاي. طلع بالآخر الإكواسيون Y إيجال موان 4X بلس 12. شو بتجي البلس 2 لهون؟ موان 2. فإذا alors l'équation للدي هي Y إيجال موان 4X بلس 10. هيدي اللي عم دور عليها. فإذا برجع بعد أول ما بيجيني إكواسيون لدروات دغري بكتب له Y موان Y دو A أو Y موان Y للبوان إيجال A فاكتور X موان X للبوان. بيجي عنا الحالة تالت حالة دي باس بار مثلا A 4 2 et D perpendiculaire à D'. أعطيني الدي بريم يا أستاذ Y إيجال 1 sur 2 X plus 1. تمام. دغري بيجي بكتب بما إنه بده الإكواسيون للدي بكتب له Y موان Y للبوان قال A فاكتور X موان X للبوان. Y موان البوان شو هي؟ هي الأ. كيف عرفتها؟ ما أنت قايل لي دي باس بار A إيجال A فاكتور X موان X 2. يعني Y موان 2 إيجال A فاكتور X موان 4. تمام. بدي أني هيدا البونت. هيدا البونت انتبهوا لي على أنه أستاذ. شو كتب لك أنا؟ دي perpendiculaire على الدي بريم. أنت حافظ. ألو بونت للدي ضرب بونت للدي بريم شو بتساوي؟ موان. شايف حافظ؟ تمام. لعلمك طريقة هينة وبتسهل عليك. أستاذ البونت للدي بريم عطاله بحالة البربنديكولار بتشتغل هاي الطريقة. هي اندمي. لك شو بتعمل؟ بتقلب هيدا اندمي. إذا قلبتها شو بتصير؟ دي سير ان وحط لها موان دغري. لحق هيدا هو بيكون البونت للدي. فإذا عطاله بحالة البربنديكولار بتجيب البونت اللي بتعرفه للدي بريم. أحلى ما تقعد تعمل هاي ضرب اندمي إيجال لموان وتضيع بالكالكول. لا، تكتب البونت للدي بريم قدامك بتقلبها لانفيرس. يعني شو بتصير؟ وبتحط لها موان. شو طلعت؟ موان 2. فإذا Y موان 2 قال موان 2 طلعت X موان 4. يعني Y موان 2 قال موان 2X بلس 8. تطلع الإكواسيون Y إيجال موان 2X بلس 8 بلس 2. alors الإكواسيون للدي هي أستاذ Y إيجال موان 2X بلس 10. هيدي الإكواسيون للدي بحالة البربنديكولار. بعد إكزامبل تاني عالدروات البربنديكولار دي باس بار بي 3 5 et D perpendiculaire à D'. وأعطيك الدي بريم Y إيجال
3 x plus 1. دغري بقول y moins y de b، أو إذا بدك تكتب على طول en général لتريح راسك y moins y للبوان قال a facteur x moins x للبوان. يعني y moins y للبوان شي البوان البي. مين قال لي البي؟ قال لي d passe par b. قال a facteur x moins x للبوان x للبي، يعني y moins 5 قال a facteur x moins 2. تمام. بدي البونت بيجي بقول له d perpendiculaire à d prime. ركز معي. فإذا بونت لل d ضرب بونت لل d prime égal à moins 1. تيجي بتكتب قدامك البونت لل d prime. عطاله اكتبه على شكل فراكسيون. مش هو التروا؟ يعني ما بتنكتب تروا sur 1. تمام. فإذا بونت لل d شو بتكتب له إياها؟ قلبها. خدوها هيدي موان تروا إذا بدكم. لن تصعبها شوي. قلبها 1 sur موان تروا. حط لها موان شو صارت؟ صارت البونت لل d 1 sur 3. هيدا عم دور عليها. بيجي بعوضها بقيمتها. y moins 5 égale 1 sur 3 x moins 3 تطلع y moins 5 égale 1 sur 3x. هيدي ضرب هيدي 1 sur 3 fois moins 3 moins 1. مشان ما 1 sur 3 fois 3 1 وفي moins 1. فإذا طلعت y égale 1 sur 3 x moins 1 plus 5. طلعت بالأخير الإكواسيون y égale 1 sur 3x plus 4. هيدي الإكواسيون للدروات. لهون اليوم استاذ كون أخذنا 3 قواعد جديدة كيف نجيب الإكواسيون للدروات passant par 2 points parallèles passant par un point parallèle à une droite passant par un point perpendiculaire à une autre droite. رح آخذ دفوار لمرة الجاية بتحلوا لي إياه هذا استاذ. دفوار جدا مهم انتبهوا لي إله. Trouver l'équation du d passant أول حال par A et B. ال A 3 5 وال B 0 1. Partie 2 passant par A 1 4 et D parallèle à D'. أعطيك D' شو هي y égale moins 2x plus 1. Passons par B 3 5 et D perpendiculaire à D'. أعطيك D' شو هي y égale moins 1 sur 5 x plus 4. هودي تطبق على كل قاعدة اكزامبل. بيكون بعد عنا 3 قواعد وبيخلص الدرس لنبلش حل اكزرسيسات. يعطيكم العافية.